السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي تحكم تقارن بين سعر تاع un litre تاع l'essence و un litre تاع الماء، تجيك ماشي normal. كيفاش un litre تاع l'essence 47 دينار و un litre et demi تاع الماء 50 دينار؟ Pourtant باش تجيب البترول لازم تنقيب الصحراء، ال raffinerie، كدا، ال transport تاعو، ال pipeline، الهام، التوزيع، النافطال، الخدامين اللي يخدموا في سوناطراك وما شابه ذلك يخلصوا غالي، الشركات الأجنبية جاية لهنا تخدم، دنيا بدنيا. Par contre الماء واش عندك؟ Procédure تاعو شغل تبان لي سهلة. الماء من ال source، تجبد الماء، تبومبيه، تتريتيه، تنقيه، تخدم القرع، تومباليه وفض بيع. علاش السعر تاع الماء غالي على السعر تاع l'essence؟ Pourtant l'essence فيه تعب كحل خو، فيه تعب كحل وشغل الاقتصاد تاع الدول قايم عليه. في الاخر تجي قرعه ما شغل كيف كيف السومه ولا غالية عليه، ماشي normal. ما باليش est-ce que هاد العفسة تكزيستي في البلدان البتروليه ولا لا. لا، ما نحكوش على البلدان اللي ما فيهاش بترول، logiquement يكون l'essence غالي بزاف. صح، في البلدان البتروليه كيما السعوديه، كيما ليبيا، كيما بزاف بلدان بتروليه، est-ce que فيها نفس الظاهره، الماء غالي على l'essence ولا غير عندنا حنا؟ Bon، على بالنا باللي السعر تاع l'essence في الجزائر مدعم وكذا، بصح زعما السعر تاع قارورة الماء صح 5000، تما شغل كي تبدا تشوف وتقارن تقول ماشي normal 5000 السعر تاع قارورة من الماء. Pourtant الماء اللي يلحقنا للدار 5000 تشري بها citerne، شغل لو كان نحسبو بالحساب تاع ال compteur تاع الماء. والله ما قدرت نفهم المفارقة هذه. كنا من قبل حايرين في المفارقة تاع البنان والهندي. صاحبنا بالقصبة شريطة يبيع لك 2500 الحبة. زمان كي كان البنان لحق حتى ل 5000 في المارشيات، يامات الرخاء، نهار اللي كان البنان 10000، 15 mille، نهار اللي يكحل شوية 5000 في المارشيات. والبنان هداك السيد غارس النخلة هذيك تاع البنان ويداويها ويطلع فيها ويبروتيجي الحبات كي يكونوا صغار ويسقيها ويعتاني ويعس بالك سراقين، كي يقطع الوادي يجوز على التماسيح، ويلحقك البنان ب5000 للجزائر خو، 10000، 15 mille، 20 mille. حبيبنا الاخر ملي هيك بقصبة ينحي حبيبة هندي، ما سقاه ما صرف عليه، تشتي واحد تهلا في الهندي ولا دار له دواء؟ والو. الهندي شغل دايرينو يبروتيجيو به الحداده. يقول لك ما فيهاش. الاقتصاد هذا منين داك فيه مفارقات، ماشي لازم المجهود الاكبر اللي تستنى من.